نتاعنا. خذينا طبق رمينا فيه papier cuisson ورمينا فيه 3 ورقات، انا باش نعمل 3 كعبة بريك، donc 3 ورقات نتاع بريك. وتوا باش نرميو فوقهم شوية هريسة باش الهريسة هذيك تفوح كعيبة البريك. كل واحد كيفاش يحب الحشوة نتاعو نتاع البريكة نتاعو. تنجم تكتبونا في الكومنتات اقتراحات نتاع حشوات للبريك. توا رميت شوية تن، أنا شخشختهم بشوية تن، وبعديك باش نرمي فيهم شوية زيتون وشوية معدنوس زادة، قطعت لها معدنوس وزيتون. وبعديك باش نفقر العظيمة متاعنا كما تشوفوا، باش نفوحوهم بالفلفل كحل والملح، شوية فلفل كحل وشوية ملح باش يعطيو بنة أخرى.